وقف حدك تم وقف حدك تم راه السحرة مغربية سقية تجري في الدم والعيون هي عينية يا جارية مسلم يا جارية مسلم لك تفهم العربية كون شوية تحشم ودير لراسك مزية وقف حدك تم ما قدرتو عشرة ما مديتو كفوف السلام قاضية الصحراء ما فيها نقاش وكلام وقف حدك تم وقف حدك تم راه الصحراء مغربية سقية تجري في الدم والعيون هي عينية يا جارية مسلم يا جارية حدك تم وقف حدك تم راه الصحراء مغربيه يعني مفسره راسها غير اللي ما بغاش جين كيسيون فو بوزي كذلك حتى هي مفسره راسها وهنا كيقصدوا بها الجاره الجزائر الجاره الجزائر اللي ما بغاتش تحشم وما بغاتش دير راسها مزيه وخاشيه راسها في كل شيء وخاشيه راسها حتى في الصحراء المغربيه الصحراء المغربيه وغتبقى مغربيه رغما عن انف الجزائر شتي واخا تخسروا اموال الدنيا كلها واخا تخسروا اموال الجزائريين كامله باش انكم يعني تحاولوا انكم تثبتوا للعالم بان الصحراء راه ماشي مغربيه ما عمركم غادي تقدروا تثبتوا العكس الصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه وعرفتوا شكون اللي متضرر من هذا الشيء كامله هو الشعب الجزائري الشعب الجزائري الفقير الشعب الجزائري المسكين اللي الطروات ديالو كيتنهبوا من طرف الجنرالات ديال الجزائر وكيتخسروا على الصحراء المغربيه اللي ما عمركم غادي تثبتوا العكس الصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه واللي متضرر هو انتم يا الجزائريين يا الشعب الجزائري انتم اللي متضررين لان الجنرالات ديال بلادكم كلاوكم الجنرالات ديالكم نهبوكم كينهبوا الطروات ديالكم وكيخسروها على واحد الارض اللي مستحيل واحد النهار غيتبتوا العكس ديالها الصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه الى ان يرث الله الارض ومن عليها وهذا الشيء انتم راكم عارفينه يا الشعب الجزائري عارفين ان الجنرالات ديال بلادكم كياخذوا من الطروات ديالكم وكيخسروا على البوليساريو كياخذوا من الطروات ديالكم وكياخذوا من الضرائب ديالكم وكياخذوا من الجيوب ديالكم وكيخسروا على الجبهه الانفصاليه وكياخذوا من الاموال ديالكم وكيخسروا على الجبهه الانفصاليه وهادشي نتوما